ولك يا اخو الممحون الاسطورة بخطابه ديالي، تعال تعال تعال، لا اقصف بعرضك، والله لا اشيل اهلك يا ولد، والله انك لعبت مع الشخص الغلط. تعال ابن الممحون، شلون سبت شوايه؟ شلون سبت شوايه يا ابن القحبه يا طنط؟ لاني نفيت كس اختك من دير الزور، صرت تكره الدير، تكره شوايه. وهاي الضربة اكيد من عمكم القناص الديري حاكم جوكم، لعيون ضلوعي، لعيون ابو جهاد الهاشمي والعقرب الديري والاسطوره الديري والمهيب الديري. تعال اخو الكلب الاسطورة خطاب الديري، كس اختك لا اشقه يا ابن القحبه، اراها اليوم على كس اختك متعني، والقناص الديري جاي على كس اختك بسرعة مثل الجني. واسال اختك الممحونه، عندنا اليوم لا اشوف كس اختك الشرموطه فني، وغير كس اختك اكيد ما حد يضربني. ها يا ابن القحبه، ما عندك من عرضك دفاع، فشد لي كس اختك وتعال علي بساع، راح انيج كس اختك وخليها تطلع عاهاتها والاوجاع. راح انيج اختك الشرموطه نيج سباع، اضرب كس اختك بعيال طاقي، وراح انيج اهلك اكيد اني وضلوعي ورفاقي، وعلى كس اختك النيج والفتح هذا اتفاقي. ولك لا اطحن عرضك بالطاحونه، اختك الشرموطه من زبي مشمونه، لا انيج اختك واحط بطيزها ليمونه. ها راح انيك عرضك بعير العيونه يا ابن القحبه، كسبتك هذا الفاشي شو تسمونه؟ راح انيك كس اختك وهي ما تاكل لحم، احط عير بطيز اختك خليه يوصل للعظم، ولا خلي زب بطيز اختك ما ينحرم. ها ولك لا انيك خواتك واني اتكلم كلام يعني شاقوري، الكل ناس اختك واليوم اجى دوري، راح اضرب كسرتك بمشفة العصفوري. ها يلا يا ابن القعبه، شد لي كسرتك لا اشرد عرضك يا ابن الكلب، بس لا اشوف اختك الشرموطه شلون لعبت مع زب منوى. ها يعني انا كل مرة اكمش اختك واطحنها وانت فاشل فاشل كل مستواك يا اخي القعبه. انا مشيت مع اختك راب وهي عرفت حالها فاشلة بالراب فقلبتها دسات، فانت انقلبت يا ابن القعبه فاختك تستلقي لشق عرضك على كس اختك.